ومساء الخير ولا صباح الخير، ردينا بحلقة جديدة من حلقات بلوشي فاميلي. وحلقتنا اليوم طبعا غير عن كل الحلقات، حلقتنا عن العصاير. عصاير شنو يا ميمي؟ تحدي العصاير. عصاير. حسن شنو راح تسوي بالعصاير؟ راح تشرب العصاير. حور وانت قد التحدي بابا. من هذا؟ بابا. من هذا؟ بابا. ومن هذا؟ مين أواك. وحداك منو؟ مين حسولة؟ انت منو؟ أنا. هي جاهزين؟ يس. طبعا عندي 4 انواع. النوع الاول راح احط زيت، والنوع الثاني ستروبري، النوع الثالث ماي، والنوع الرابع بيض. وبنشوف الطريقة شنو؟ راح نسوي قرعة. عندي 4 ارقام، والرقم 1 بنخليه هني، ورقم 4 هني، و3 و2. فكل واحد فيهم راح يختار ورقة، راح يختار الورقة هذه، واذا اختار ورقة بنشوف شنو يطلع له، وراح اغمض عيونه بهذه وراح يشربها. فخلونا نحط الحين الزيت، حشو الزيت. والحين نبلش تحدي مرة ثانية، ونقول حذر حذركم يا ربي. عندنا 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يا رب يطلع لك شيء خايس. نشوف شنو اللي راح يطلع لك. يا رب شيء حلو يا رب. تعالي يطلع لك شيء خايس. يا شيء حلو. اختاري ورقة. يا رب شيء حلو يا رب. الحمد لله شيء حلو. تعالي منك عشان تعرفين عليك. يلا حذرة بدرة كل ربي. عندنا 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اختاري لك ورقة. هذه يا رب يطلع لي شيء حلو يا رب. ادعوني. حلو. لا تغشي. احلى بيض. بيض بالعصير. مني قاعد تعرفين عليك. يلا في. شلون عيبت عليها طلع لي انا. هذا بدر كل يا ربي. عندنا 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تعال يا حبيبي، تعال. اختار لك ورقة. نشوف. لا. يلا شوف هذه. كل اثنين مو حلو. اختاري. وقفي. هذا. يلا شوف. يلا الحين نشوف اللي فاز راعي البيض. منو اللي شرب بيض؟ الحين انتوا تعرفون هذه منو؟ هذه اللي كانت، شوفوا الصورة هذه اللي تحت، حور. سي باي. وتعرفون
في تحدي ثاني بعد شوي. تابعونا. يلا وصلنا حق مرحلة الحلاو. هلا. اوكي انزين، الحلاو هذا كله شنو؟ سوا، اللي هو شنو؟ حامض. حامض؟ اوكي، المطلوب منا شنو؟ ان تاكلون ووجهكم تعابير الوجه ما تتغير، اللي يتغير هو الخسران. من هذا حامض، هذا حامض اكثر، هذا اكثر، هذا اكثر. لازم ملامح الوجه ما تتغير. نبتدي بمنو؟ انت؟ مريم. اوكي؟ هذا نجرب مريم. اختاري. يلا لازم ملامح الوجه ما تتغير. مو حامض. خلصتي؟ اوكي، المرحلة الثانية نجرب نشوف هذا. اوكي؟ حامض؟ كلش ها؟ نجرب انا خايفة من هذا عشان وايد. هذا وايد؟ اي. جرب. خلص الحاجة. اوكي نجرب. على ما نخلص الحجز حنشوف ملاك. اواك. اول شيء خلاص. حامض. حامض؟ عادي. جربي الثاني. بسم الله. كلش؟ كلش. يلا على ما تخلصين اعطيك الحامض هني. وانا راح اجرب هذا. اول شيء حنجيب حسن. حنجرب حسن. حنشوف اول واحد. انت قوي اصلا. صح؟ ما يبي شيء. ما يبي له شيء. مو حامض. مو حامض. ليش مو حامض؟ جرب هذا. يا رب افوز. ها؟ يابس. يابس. مو حامض. مو حامض. يلا ويت. اوكي جربي يا مريم. طبعا انا عندي ناحية الابل. راح اجربه. ويت. يا رب بطل انت تغفر ما يا رب. بس لا تاكلينه. بطل حسب بس. تنزل على شوية. انا بنكت وشنو. شفت شلون ابيض شكله هذا اللي حامض. يلا جربي. ايوه خسرت. صبر يا حور. صبر حوري. صبر. وين؟ حامض. حامض ها؟ شنو سوي؟ شنو تبين؟ سوي شنو تبين؟ ويت هات ويت هات عشان تقول بليز. سي بليز.
يلا يا زين. يلا. حامض. سعدي. عادي. خشب منطق. Wait, just a minute. روح الحموضة. راح الموضوع. انزين حسن خلينا نشوف شنو النكهة شنو اللي عندك؟ وات فليفر؟ ليمون يمكن. ليمون. بسم الله. ها محمد؟ أنا أحس. اوكي إيش فيهم رياكشن يعني؟ معكم نجرب الحلاو هذا. حلاو. نجرب الحلاو هذا. يلا خلصوا. والحين خلونا نشوف الحلاو هذا. تاخذي واحد. واي. only one. شوف شلون؟ wait. شكله حامض. كيف تبين هذا؟ هات. شو تبين؟ اوه هات. شوف رضي. اوه زعلانة. يلا هنشوف الحين حر. زين؟ يلا هنشوف اول واحدة منهم. wait just a minute. wait please. اوكي ملك. بسم الله. wait طالعين الكاميرا. عيونها قلبت. no خلاص أضيف. شوية والله. الثاني. يلا الحين دور حسن. من يفوز؟ بسم الله. ها 50 باوند. لا تعضى. ها يلا وصل. ها حلو مو حاضر تقص علي. wait اوكي wait. دموع حاضر. يلا خلينا نشوف مريم. والله أنا خايفة الحين. يلا كلنا غسلنا. كلكم خسرتوا. من اللي فاز؟ حوري. يلا شنو بتقولون حق متابعينكم؟ لا تنسوا تحطون لايك وشير. سبسكرايب. وضغطوا جرس التنبيه عشان يوصلكم كل شيء جديد. باي. باي.